السلام عليكم. هاو البصل 17000. هذا مش في وقته، هذا راه مش في وقته، غير موسمي. هذا مقيوم علينا احنا ب 15000 وب 17000. ها شي تهبل، شي تهبل، شي يعاني والمواطن يعاني. البصل وصل 17000. شكرا جدا. ما فهمنا والو، معاناة المواطن ومعاناة التاجر كذلك. 17000 شي تهبل. الخضاري 10000.